اهلا ومرحبا بكم. فوز المنتخب الوطني المغربي على منتخب هايتي بنتيجة 4 أهداف لهدفين. مباراة لم تكن سهلة كما كنا كنتوقعوها. منتخب هايتي فاجأ المنتخب الوطني المغربي، لكن الحمد لله في الشوط الثاني تغييرات المدرب والروح العالية للعناصر الوطنية عادت المنتخب الوطني المغربي إلى المباراة واستطعنا الفوز. فنسمع شنو قال شيبو وغانم سايس وأمين السبتي حول المنتخب الوطني المغربي والقراءة الجيدة للمدرب محمد وهبي في الشوط. استمعنا لمحمد وهبي يبدو هادئا مطمئنا إلى حد كبير، حتى عندما سجل على المنتخب المغربي هدف الدقيقة 10 قرأنا الشفاه كان يقول ربما لحكيمي أو لاعب آخر سافا غيفي، يعني ستأتي الفرص وسيعود المنتخب. بنظرك ما الذي تغير في هذا المنتخب مقارنة مع منتخب 2022 في وجود 9 لاعبين كانوا معك وكنت قائدهم؟ بالنسبة للمدرب، أولا أعتقد أنه من المهم جدا أن يكون هادئا، لأنه بصفة عامة فريق يعكس دائما ما يقدمه المدرب خارج الميدان، لذلك هو هادئ في كل ما يفعله، لذلك يقدم أيضا الهدوء والطمأنينة للفريق ولا يوجد أي ارتباك أو تسرع. إذن فريق معكوس به صورة المدرب، وهناك وضعيتان مختلفتان في الحقيقة بالنسبة للفريق الماضي، رغم أنه أتى متأخرا للتحضير لكأس العالم هذا. وليد نعم، الأمر مختلف لأنه منذ 4 سنوات لم نكن منتظرين كما هو الحال اليوم، وهناك ضغط إضافي كذلك إثر هذا بالنسبة لكأس العالم هاته، ولم يكن هناك نفس الضغط عام 2022 حيث كنا الفريق المفاجأة. اليوم لم نعد مفاجأة وأصبحنا منتظرين من قبل الجميع كما ذكرت، لذلك هو يحاول وحاول مباشرة أن يقدم لمسته وإضافته للفريق بأفكاره بفلسفته وخطة لاعبه التي يريد أن يطبقها، وكان هذا واضحا منذ البداية في الحقيقة. وما عجبني كذلك وأنه يؤمن بأفكاره ولا يترك مجالا للشك، رغم أنه قد يكون الأمر معقدا في بعض الأحيان، لكن لا يغير كل شيء في أول صعوبة. هو يصر ويقوم ببعض التعديلات في كل مرة كي يجد حلولا لأي مشكلة تواجهه. حتى الآن الأمر ناجح، واليوم بصراحة هو محق بأن لا يرتبك وأن لا يتسرع. هو واعٍ تماما أن هناك أشياء يجب أن تحسن دائما، ولكن تبقى الإيجابيات. هناك ترشح في الدور القادم وهذا هو الأمر الأهم. علينا أن نقوم بالاستشفاء الآن ونرى من سنواجه في الدور القادم ونجهز لتلك المباراة كما نفعل دائما منذ البداية. في انتظار معرفة المنافس القادم للمنتخب المغربي في دور 32، نعود إلى المنتخب المغربي عن مستقبل المنتخب المغربي في دور 32، وكأنه كأس العالم بدأ الآن. استرجاع اللياقة البدنية هذا شيء مفروغ منه، لكن التحضير الذهني طبيعي ومهم. الآن سيبدأ كأس العالم دور 32، خروج المغلوب. أول شيء دائما دور هذا الخروج المغلوب هنا جزئية صغيرة ممكن تحسم العديد من المباريات، ليس دائما المرشح هو الذي يفوز دون شك. هنا أشياء ربما أخرى يكون عندها عامل في الفوز أو في الخروج، منها أول شيء الإعداد الذهني بدني، المدربين عندهم دور كبير، قراءته للخصم. أنا بغيت نتكلم فقط على وهبي وأسلوب طريقة لعبه وتغييراته والتعامل مع المباريات والتعامل مع المجموعة ومع اللاعبين. صراحة شيء جيد وشيء مميز. تشوف مدرب يعني من أول مباراة ضد البرازيل، وعندما تلعب ضد البرازيل وتلعب بهذا الضغط العالي وتسيطر على وسط الملعب وتخلق فرص من الأول وتسجل، وهي تبقى دائما تهاجم لكي تسجل، تعطيك شخصية مدرب. أول شيء عنده شخصية قوية جدا، شجاع. ودائما شخصية المدرب، عندما تشوف أي شخصية مدرب شوف كيف يؤدي أسلوبه وطريقة لعبه، تجسد شخصية المدرب. إذا كان منظم، إذا كان لا يخشى أحد ولا يخاف ويضغط، تعطيك شخصية المدرب. قراءته للمباراة أول شيء دائما قراءات ممتازة وجيدة جدا. تغييراته بين الشوطين دائما تعطي الإضافة، وشاهدها في 3 مباريات. تعددنا على التغييرات، لا مباراة البرازيل أعطت إضافة اللاعبين البدلاء، ولا مباراة
اسكتلندا رغم انها متاخر بعد شيء، لكن ولا اليوم كذلك لان كانت النتيجه 2-2 بعد التغييرات هذو. من سجل اللاعبين بديلين رحيمي سجل وسجل جاسم. تعطيك مدى أهمية قراءة المباريات وأهمية تغييرات المدربين. شيء آخر أمين، المدرب تقريبا أعطى الفرصة للكل وهذا شيء مهم. لعب رحيمي، جاسم اللي كان ما لم يلعب من قبل، كعبي لم يلعب في آخر مباراتين، حال كذلك لم يلعب في المباراتين، برابط كذلك لم يلعب في المباراتين، أعطاه اليوم فرصة كذلك لعب. لعب الميموني في الآخر مباراتين، لعب صلاح الدين اليوم، مرابط كذلك يدخل لاعب مهم. كل لاعبين اشركهم وهذا شيء جيد. عندما تعطي الفرصه للجميع تخلي ان الكل جاهز والكل سعيد وتحافظ على هذيك القوه المجموعه داخل، وهذا مهم. دائما اي منتخب يريد الذهاب بعيد اي منافسه عليه ان تكون عنده هذه الجماعيه وهذا الروح داخل الفريق، وهذا الشيء اللي نشاهده دائما لا داخل الملعب او لا في التدريبات او لا حتى في الفندق. اجواء جدا ايجابيه، نتمنى ان شاء الله انها تستمر ونستعد كما قلت. سواء اكيد سنلعب في المكسيك، تغيير المناخ صحيح. تغيير الملعب، هذا الشيء ربما في الوقت لكي المدرب يصنع الاشياء، لكن الاهم كما قلت لك هو الحفاظ على هذه الديناميكيه وتحطيم ارقام مهم جدا. نعم. الان اصبحنا الفريق تعدينا نيجيريا وغانا في عمليه فوز 7 انتصارات في كاس العالم. اللاعب سايباري سجل 3 أهداف. عندنا اصغر لاعب في المنتخب الان جاسم سجل هدف في التاريخ وسجل كذا في كاس العالم، وهذه النقاط كلها ممتازه وجدا ايجابيه. فرناندينيو سالت قبل قليل عن ما يمكن ان يغيره مدرب في فتره وجيزه مثل ما هو الحال بالنسبه لمحمد وهبي او وليد الركراكي قبله. ما الإضافات التي قدمها كارلو أنشيلوتي باعتباره أول مدرب أجنبي يقود منتخب البرازيل في كأس العالم؟ هل فكره ينطبق أصلا مع تقاليد كرة القدم البرازيلية؟ وهل الرأس البرازيلي قابل أن يطبق ما لم يتعود عليه في ممارسته لكرة القدم؟ أعتقد أن كارلوس أنشيلوتي عدم كونه برازيليا لا يخفي ليس هناك اختلاف كبير بينه وبين المدربين الآخرين البرازيليين، لأنه عمل مع العديد من اللاعبين البرازيليين في ريال مدريد، باريس سان جيرمان، ولذلك هو لديه الخبرة بالعمل مع اللاعبين البرازيليين ويعرف عاداتهم وتقاليدهم وما هي ما الذين يعشقون القيام به. أنشيلوتي مدرب ذكي للغاية وتأقلم كثيرا على العادات والتقاليد البرازيلية. هو يحاول أن يتعلم اللغة البرتغالية ولديه طاقة إيجابية بالعمل مع المنتخب البرازيلي، لكن هو كما قلت تأقلم كثيرا مع اللاعبين ويعشق اللعب البرازيلي، وهو دائما يتواجد على الشواطئ البرازيلية. لذلك هو من الإداريين الناجحين، وهذا أمر إيجابي لأنه نحن كبرازيليين نعشق العمل مع هذا المدرب الأجنبي. نعم هو إيطالي ويعشق العمل الدفاعي، ولكن لا أعتقد بأنه ستكون هناك أي مشاكل في المباريات القادمة من حيث تطبيق فكره العملي. نعم لدينا خط دفاع وخط وسط قوي للغاية، والهجوم اليوم أثبت أن لدينا هجوم شرس. بالطبع هؤلاء اللاعبين المتواجدين في هذا المونديال أتمنى ألا يصاب أحدهم، ولكن أنا واثق بأن لدينا العديد من اللاعبين صانعي الفارق مثل مارتينيلي، نيمار، إندريك بإمكانهم الدخول من خلال المباريات القادمة وتغيير مسار المباريات القادمة. كارلوس أنشيلوتي اليوم بنقول أنه برازيلي ولن يقوم بتغيير هيكل طريقة لعب المنتخب البرازيلي. نعم منتخبنا سيدخل بقوة المباريات القادمة. دعونا نستمع مشاهدينا لما قاله برونو غيماريش لاعب منتخب البرازيل والنيوكاسل الإنجليزي. سعيد جدا، أعتقد بأن المستوى كان أفضل اليوم.
نحن كنا نعرف بأننا سنواجه فريقا جيدا جدا، وأظن أننا قدمنا مستوى جيد جدا. فخور بهذه المباراة. كنا يمكن أن نسجل أهدافا أكثر، ولكن الأهم كان أن ننهي في أول مركز من مجموعتنا. وبالنسبة لي اليوم كما قلت أنا سعيد وفخور بالفريق. تمريرتان حاسمتان، أنت قائد الممررين حتى الآن في هذه البطولة. نعم أنا سعيد. هدفي هو أن ننهي في القمة، ولكن إذا ما تمكنت من أن أواصل في القيام بتمريرات حاسمة هذا جيد بالتأكيد، بداية جيدة جدا. لكن الأهم بالنسبة لي هو أن نلعب بشكل جيد أكثر من تمريرات الحاسمة وأن نفوز. يبدو بأنكم تتحسنون مع مرور البطولة العامة. ما يبدو حتى الآن الخصم القادم هو اليابان على ما يبدو. أظن أننا نقدم مستوى جيد. لا نعرف حتى الآن إذا ما كان خصمنا سيكون اليابان. لعبنا ضدهم منذ 8 أشهر تقريبا، نعرف تماما أن منتخبهم جيد للغاية، لكن نحن نبقي التركيز على أنفسنا ونواصل في تطوير أسلوب لعبنا. لكن أظن أنه بالنسبة لليوم كنا جيدين جدا. استمعنا إلى برونو غيماريش الذي أكد سعادة المنتخب بتصدر المجموعة وكذلك التطور الحاصل على مستوى الأداء بعد 3 مباريات في انتظار القادم من مباريات. لم أسأل فرناندينيو عن على الأقل ما تفضله كبرازيلي في هوية المنافس في الدور القادم، هولندا، اليابان، ربما السويد. من الصعب للغاية أن تختار مع أحد المنتخبات، لأن هذه المنتخبات صعبة للغاية. وعندما تبدأ المرحلة الإقصائية بإمكانك إنهاء المباراة من خلال تفاصيل صغيرة. نعم البرازيل يملك الخبرة باللعب ضد منتخبات، هنا لدينا 3 مدارس مختلفة، ولكن بغض النظر عمن سنواجهه هم من سيكونوا قلقين في مواجهة البرازيل. لذلك البرازيل يجب أن يركز على نفسه، وخاصة أن يستعد بأفضل طريقة ممكنة لهذه المباراة ومن خلال دراسة المنتخب الذي سنواجهه. بالطبع هناك يجب أن نعمل على التمريرات الحاسمة والتركيز الكبير، وعندما نصل المباراة يجب أن نصل بنسبة 100% جاهزين من الناحية الذهنية والبدنية. البرازيل ليس لديه اختيار لمن هو الأفضل الذي سنواجهه، ولكن يجب الاستعداد بشكل أفضل. مرحبا بأي واحد منها إلى الثلاثة. إلى ردود الفعل مرة أخرى بعد هذا الفوز البرازيلي، الآن مع واحد من أكثر اللاعبين تجربة وخبرة، كاسيميرو. أعتقد أنها كانت مباراة جيدة للغاية واستمتعنا بها كثيرا. لعبنا ضد منتخب يعقد الأمور أمام الخصوم. بالطبع نحن سعداء وبأننا تأهلنا للمرحلة القادمة وفي صدارة هذه المجموعة. بالنسبة لكم، هل بدأ المونديال منذ الآن واكتسبتم ثقة كبيرة؟ نعم المونديال الآن أصبح أكثر صعوبة، ونحن ندخل هذه البطولة وبإمكاننا التطور أكثر وأكثر في المباراة القادمة. وبالطبع نحن سنلعب ضد خصم سيعقد الأمور علينا، ولكن يجب أن نستمتع أيضا من كل ما حققناه سابقا. نيمار عاد بعد عامان من المشاركة الأخيرة مع المنتخب البرازيلي. نعم نحن سعداء بعودة نيمار، وأنا بشكل خاص عودة هذا اللاعب الذي يعشقه الجميع والذي يمتع الجميع من خلال مهاراته الفنية، وأتمنى أن يساعدنا في المباراة القادمة. سيميرو وكذلك حديثه عن نيمار ومدى استفادة المنتخب البرازيلي من هذا اللاعب بخبرته وما تعلمه خلال هذا المشوار الطويل. فللأمانة الإخوان دائما في الشوط الثاني قراءة المدرب محمد وهبي تكون جيدة وخير دليل اليوم، لكن المباراة القادمة ما فيهاش أخطاء. خاصنا نكون جيدين. الشيء الجيد اليوم وإراحة لاعب مثلا بوعدي واللاعب عيسى ديوب، إضافة إلى منح دقائق قليلة لنصر المزراوي، لأن هاد اللاعبين ضروري الاعتماد عليهم في المباراة القادمة. كل التوفيق للمنتخب الوطني المالي من أجل الذهاب بعيدا في كأس العالم.